أمريكا وإسرائيل بيقولوا إن القدس كانت عاصمة لليهود 3000 سنة. الفيديو ده مخصص للرد على ادعاءات أمريكا وإسرائيل بأن القدس كانت عاصمة اليهود 3000 سنة. القدس اتأسست عام 4000 قبل الميلاد على إيد العرب البيوسيون، يعني قبل سيدنا إبراهيم عليه السلام ب21 قرن، وقبل ظهور اليهودية ب27 قرن. نيجي للسؤال المهم اللي هو إمتى بدأت علاقة اليهود بالقدس؟ لما نيجي نبص على التاريخ هنلاقي إن بعد وفاة سيدنا موسى عليه السلام ما كانش لليهود دولة أساسا، وكانوا مقسمين ل 12 سبط تحت قيادة يوشع بن نون، وكانوا بيسعوا لدخول الأرض اللي ربنا وعدهم بيها واللي ما كانتش القدس جزء منها أساسا. بعد 400 سنة قامت مملكة إسرائيل الموحدة، ودي كانت بتضم جميع أسباط بني إسرائيل ال 12، واستمرت حوالي 100 سنة ما بين سنة 1050 وسنة 930 قبل الميلاد. وحكمهم خلال الفترة دي شاول ده اللي هو طالوت، وداود وسليمان عليهم السلام. وبالمناسبة اليهود ما بيعتبروهم مجرد ملوك مش أنبياء، بس ده مش موضوعنا. لما نيجي بقى نبص على المخطوطات العبرية وبالأخص في سفري صمويل الأول والتاني، قالوا إن حكم داود اللي استمر 40 سنة ضم في آخر 12 سنة فيهم القدس وخلاها عاصمة لإسرائيل، واستمر الحال على ما هو عليه كمان في عهد سليمان واللي دام حكمه 33 سنة. يعني على كلامهم إن القدس كانت تحت حكمهم 45 سنة بس في خلال الفترة دي. بعد وفاة سيدنا سليمان انقسمت المملكة لجزئين، هما مملكة إسرائيل ومملكة يهوذا. مملكة إسرائيل دي كانت في الجزء الشمالي وعاصمتها شكيم، ثم اتغيرت وبقت ترزة ثم السامرة، ودي استمرت حوالي 200 سنة من سنة 923 لسنة 721 قبل الميلاد، وأطلقت عليها دايرة المعارف البريطانية المملكة الزيلية، وده لأنها كانت ضعيفة وملهاش أي شأن وملهاش أي لازمة. ودي تم القضاء عليها على إيد الأشوريين بقيادة سرجون الثاني، ونقلوا سكانها اليهود إلى حران وكردستان وفارس. بس هم في الحقيقة اندمجوا قوي مع الشعوب دي لدرجة إن مبقاش في أثر لنسل الأسباط ال10 دول. المملكة التانية اللي هي مملكة يهوذا دي كانت عاصمتها القدس، ودي استمرت 337 سنة في الفترة ما بين 923 و 586 قبل الميلاد. ما كانتش بتملك إلا أجزاء محدودة من وسط فلسطين، وكانت ضعيفة وتم احتلالها فترات طويلة لدرجة أن النفوذ الخارجي دخل القدس نفسها كذا مرة، منهم فرعون مصر شيشق أواخر القرن العاشر قبل الميلاد. وعلى فكرة ده كلامهم هم من خلال التوراة، ده مش كلامنا. واستولى الفلسطينيين على قصر الملك يهورام في 849 ل 842 قبل الميلاد، وأسروا ولاده ونسائه، وخضعت للنفوذ الأشوري في عهد سرجون الثاني لحد ما دخلها البابليين بقيادة نبوخذ نصر، وسبى 40 ألف من اليهود لبابل في العراق وهاجر الباقي لمصر. يعني كده معانا 45 سنة في عهد داود وسليمان و337. أي نعم هما مش كاملين بس ماشي نحسبهم مفيش مشكلة، يبقى المجموع معانا 382 سنة. دي الفترة اللي اليهود سيطروا على القدس فيها من خلال كلامهم هم برضو ده مش كلامنا احنا، ده هم اللي قايلين كده. بعد كده دخلت فلسطين تحت الحكم الفارسي في 539 قبل الميلاد لحد 332 قبل الميلاد. في الفترة دي سمح الإمبراطور قورش الثاني لليهود للي عايز يرجع لفلسطين مرة تانية إنه يرجع، بس رجع نسبة قليلة قوي منهم، والباقي يعني الظاهر عجبته القعدة في العراق أكتر. تحت الحكم الإغريقي بعد دخولها من الإسكندر الأكبر استمر وضعهم على حاله تقريبا، بس هم عاشوا يعني عانوا شوية من حكم السلوقيين لأنهم حاولوا يفرضوا عبادة الآلهة اليونانية عليهم. بس اليهود عملوا ثورة فسمحوا لهم بحكم ذاتي على القدس من سنة 164 قبل الميلاد، بس ده اتغير مع حكم الرومان اللي خلوا حكمهم مباشر على القدس وباقي فلسطين. ولما صار اليهود على الرومان خمدوا الثورة بقسوة ودمروا الهيكل والقدس نفسها، ومنعوا اليهود من دخولها أو السكن فيها مرة تانية، وسمحوا للمسيحيين بس بالإقامة فيها بشرط إن ما يبقاش لهم أي أصول يهودية. وبنى الرومان مدينة جديدة سموها إيليا، وعشان كده القدس اتعرفت بعد كده باسم إيليا. واستمر حصر دخول اليهود للقدس 200 سنة كمان، واستمرت السيطرة على القدس من الرومان لحد الفتح الإسلامي بقيادة الخليفة عمر بن الخطاب بعد هزيمة الروم في أجنادين واليرموك. ودخلوا القدس في 636 ميلادية، ومن الوقت ده القدس بقت ليها طابع إسلامي وأهلها بقوا عرب.
بعد كده احتلها الصليبيين واستمر حكمهم 88 سنة من سنة 1099 ل 1187 لحد ما فتحها صلاح الدين الأيوبي مرة تانية. يعني احنا كده بنتكلم على إجمالي حكم اليهود للقدس حوالي 4 قرون بس من تاريخ تام 6000 سنة، يعني 60 قرن. يعني نسبة ضعيفة جدا من التاريخ. يعني القدس ما كانتش عاصمة لليهود 3000 سنة ولا حاجة زي ما اتقال يعني. بس في رد تاني كمان، يا ترى اليهود اللي موجودين دول حاليا يقدروا يثبتوا نسلهم لبني إسرائيل اللي عاشوا في فلسطين من 2000 سنة؟ الدراسات الأكاديمية لعدد من اليهود نفسهم، وعلى رأسهم الكاتب المشهور أرثر كوستلر، في كتابه القبيلة الثالثة بيشير إن الأغلبية الساحقة اليهود الزمن ده مش من ذرية بني إسرائيل القدماء، وإن معظم اليهود دلوقتي من نسل يهود الخرس، ودول بقى قبائل تتارية كانت بتعيش في منطقة القوقاز، وأسسوا لنفسهم مملكة في القرن السادس الميلادي شمال غرب بحر الخرس، ده اللي هو بحر قزوين، ودخلوا في اليهودية سنة 740 ميلادية. وسقطت المملكة دي في القرن ال11 على إيد تحالف الروس والبيزنطيين، وانتشر يهود الخرز بعد كده في روسيا وأوروبا الشرقية والغربية، واستقرت أعداد منهم في الأندلس أيام الحكم الإسلامي، وبعد سقوطها هاجروا لشمال أفريقيا. يعني مختصر الكلام كده إن حكم اليهود للقدس على مر التاريخ حوالي 4 قرون من أصل 60 قرن هم تاريخ القدس. واليهود الحاليين اللي بيطالبوا بحقهم في القدس مش هم أصلا اللي كانوا موجودين قبل كده، دول ناس تانية خالص جايين من أوروبا ملهمش علاقة بالأسباط واليهود الحقيقيين اللي برضه فترة حكمهم قليلة قوي نظرا لتاريخ القدس الكبير، واللي هو فترة حكمهم مش 3000 سنة ولا حاجة.